Donc, comme d'habitude, la structure du document HTML slash HTML body slash body et في الأول كان خصنا نديرو لا باليز head slash head. لو تيتر ديال هاد لاباج هادي هو عبارة على اش؟ على فورم d'authentification. هاد فورم d'authentification راه كيف بحال اللي كاينه في يعني في لاباج اوفيسيال ديال الفيسبوك. يعني انت فاش كتكون باغي تاكسيدي الفيسبوك راه كيطلب منك في المرحله الاولى شنو؟ انك تدخل لينا واحد لادريس ميل وتدخل لينا واحد لو مو دو باس. عاد من بعد كتقدر تاكسيدي فين لو بروفيل او بيان كتقدر تاكسيدي لو كونت فيسبوك ديالك. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ خاصنا لو طون فاش نديرو لوثنتيفيكاسيون خاصنا ناكسيديو نوتر ليست دي برودوي. هذا هو لوبجيكتيف. يعني فاش ندير لوثنتيفيكاسيون خاصني دو مانيير اوتوماتيك اكسيدي لا ليست ديالاش ديال لي برودوي. اما الا كنت ماشي اوثنتيفيي، امتى ما كنكونش اوثنتيفيي؟ يعني راه كاينين دي ريزون، كاينين اسباب اللي كيخليوني انا ما نكونش اوثنتيفيي. كنا شفناهم في لا سيونس ايكولي. دونك قلنا امتى كنقدروا نديروا ديترويز ديال واحد لا سيسيون؟ الا كنت انا في واحد ليطا اللي هي اناكتيف. امتى كنكون في واحد ليطا اللي اناكتيف؟ سواء انا بيدي مشيت كليكيت على داك البوطون ديال ديكونيكسيون. في هذه الحاله هذه راك فاش كتكليك على البوطون ديال ديكونيكسيون كيوقع ديترويز ديالاش؟ ديال لا سيسيون ديالك كامله. الحاجه الثانيه الا مشيت فيرميت انا النافيغاتور ديالي او بيان الا مشيت لدوطخ نافيغيشن وبغيت من خلالها اكسيدي لداك لا ليست، راه اوتوماتيكمون غادي يقول لك في لو ديبي عطينا سيدي واحد لادريس ميل، عطينا واحد لو مو دو باس، والا كانوا صحاح عاد ديك الساعات يمكن لك تاكسيدي لا ليست ديالاش ديال لي برودوي. دونك هنايا غتكون عندنا طبعا فورم سلاش فورم، غيكون عندنا input يعني واحد زون دو تكست، عنده واحد لو نون هادي مثلا ديال الميل، غيكون عندي زون دو تكست اخر هذا ديال الباسورد، لو تيب ديالو طبعا باسورد. باغ لا سويت تكون عندي واحد البوطون دونك input دو تيب submit، input دو تيب submit كيف حال هكا. دونك خاصني حاجه اخرى باش ما ننساهاش، ميثود بوست والاكشن اوبليغاتوار. اكشن هو اوثنتيفي. راه كاينه باغ اكزومبل مثلا كتلقى الاغلبيه ديال الناس اللي كيكونوا كيديروا واحد ليكسبليكاسيون على هاد لو لونغاج بي اش بي في يوتيوب كتلقاه بانه شنو تيدير؟ تي انتيغري داك السكريبت بي اش بي مع داك الدوكيمون اش تي ام ال. سافو دير تيدير لينا واحد الميلونج بين كود بي اش بي و ستركتور ديال دوكيمون اش تي ام ال. يعني هي صراحه ماشي مشكل، يعني راه ما كاينش مشكل. يعني سوا يعني بحال دابا مثلا راه فاش كنجي لا ليست ديال لي برودوي شنو كنلقى راسي راني خلطت بين لا ستركتور ديال الدوكيمون اش تي ام ال او ميم طون شنو درت دو مانيير اوتوماتيك سكريبت بي اش بي. يعني راه عندي لو شوا سوا نهبط على باج كامله بي اش بي سوا ندير واحد الميلونج. وانما بالنسبه لا ليست ديال لي برودوي راه خاصني اوبليغاتوارمون باغ اكزومبل نخدم بهاد الطريقه هادي، خاصني اوبليغاتوارمون نخدم بهاد الطريقه هادي سينون اشاك فوا غادي نبقى ايكو. يعني داك لانستركسيون دافيشاج ايكو غتعاود واحد العدد ديال المرات باش نقدروا نوصلوا للريزولتا اللي حنا كنقلبوا عليها. غير فحال دابا هاد الفورم هادي راه لقيتي فاش كتكليك على داك البوطون اللي كيافيشي لنا واحد الريشيرش راه كيمشي لا ليست ديال لي برودوي. يعني انت فاش كتكليك على البوطون سابميت هو باش يقد يعطيك داك الريزولتا دو ريشيرش كيمشي لا ليست ديال لي برودوي، وفي هذيك لا باج هي اللي كتعطينا الريزولتا ديالنا. يعني فاش كنمشيو لداك لا باج كنلقاو دي انستركسيون او بيان دي ريكيت ديال سيليكسيون مع اس كيو ال اللي من خلالهم كيقدروا يافيشيو لنا داك الريزولتا اللي حنا كنشوفوها في لو طون فاش كنديروا لا ريشيرش. وانما ممكن يعني داكشي اللي كنت كتبتو انا في لا ليست ديال لي برودوي لا. دونك شنو سميتو؟ صحيح ها نتوما
هنا حطيت يعني دابا كما كتلاحظوا غنقول لكم الفكره اللي بغينا نوصلوها. دابا اللي ملاحظ هو ان تقريبا في لا بلوبار ديال لي بوست اللي كنا حنا درنا لهم لا كرياسيون المره اللي فاتت، كنا باغ اكزومبل كنمشيو كنكريو واحد لوثنتيفيكاسيون باغ اكزومبل كيف بحال هكا، وانما هذاك الشيء اللي عنده علاقه بالبي اش بي واللي اكزاكتومون غادي يمكننا باش نقدروا نديروا واحد لوثنتيفيكاسيون كوم الفو. فين غادي يكون؟ غادي يكون في لاباج ديال الاكشن. يعني هنايا راني كرييت واحد لاباج داكسيون هي اللي سميتها authentifier.php، وطبعا راه خاص تكون عندي باج سميتها authentifier.php. ولكن اللي ملاحظ هنايا هو ان هاد الفورم هاد المره هادي في لاكسيون هذا عطيناه ليست برودوي ما درنالوش دوطخ شومان اللي غيمشي له وعاد غادي يتم ردنا لداك لاباج هادي. لاننا هنايا كان لوبجيكتيف ديالنا هو ان الريزولتا ديالنا تكون عندنا في نفس لاباج، كان خاصنا الريزولتا ديالنا نبقاو نشوفوها في نفس لاباج. اما كون كان لوبجيكتيف ديالنا هو اننا الريزولتا نافيشيوها في دوطخ باج، في هذيك المرحله كان بامكاني في الاكشن نعطيها دوطخ باج. على داكشي فاش كنت باغي نافيشي في نفس لاباج قلت له ليست برودوي يعني بقى ليا في نفس لاباج ديالي. اما هنايا يعني راه ماشي اوبليغاتوار، يعني سوا نحط داكشي اللي غادي يكون في لوثنتيفيكاسيون في هاد لاباج سوا نحطو بوحديتو، راه ماشي مشكل. دونك نديرو انغوجيستري لهاد لاباج سميتها اوثنتيفيي، لا غتكون سميتها فورم دوثنتيفيكاسيون بيان فورم اوثنتيفيي. دونك هادي فورم اندرسكور اوثنتيفيي بوان بي اش بي. دونك نشوفو نوتر باج كيفاش غادي تكون. سا مارش. دونك دابا عرفتي شنو هو لوبجيكتيف اللي كنقلبو عليه؟ حنا سيدي كنقلبو على اياش؟ هانتوما دابا انا فاش غادي نرجع وغادي نبغي ندخل لاباج اللي سميتها ليست ديال لي برودوي، راه الا كليكيت عليها راه اوتوماتيكمون غادي يجيبني لهاد لاباج هادي. انا راه لوبجيكتيف ديالي هو انني الا ما كنتش انا كونيكتي وكليكيت على داك لا ليست ديال لي برودوي خاصو يديني للفور ديال لوثنتيفيكاسيون ويقول لي خاصك تكونيكتا. هاد القضيه هادي كتلقاوها بزاف في فيسبوك. انت كتكون كونيكتي في لو كونت فيسبوك ديالك وكتكون باغ اكزومبل فتحتي جوج ديال لي فوناتر، مشيتي في الفوناتر الاولى درتي ديكونيكتي، راه الا مشيتي رجعتي لاباج الثانيه اللي كنتي حتى هي فاتح فيها لو كونت فيسبوك ديالك ودرتي اكطواليزي، راه شنو غادي يقول لك؟ يقول لك اسيدي انت ديجا درتي واحد ديكونيكسيون وراه خاصك في المرحله الاولى تكونيكتا ما يمكنلكش اكسيدي. يعني هذا هو لوبجيكتيف، هو انني الا بغيت ندخل لا ليست ديال لي برودوي الا كنت انا في ليطا اناكتيف يعني ماشي كونيكتي، شنو خاص يقول لي؟ خاص يقول لي يا سيدي وتكونيكتا عاد ديك الساعات يمكن لك تدخل لا ليست ديال لي برودوي. وهذا راه ما كينطبقش جوستومون غير على لا ليست ديال لي برودوي. يعني الا بغيت ندخل حتى لاباج ديال لاجوت، الا بغيت ندخل باغ اكزومبل حتى لاباج ديال لا موديفيكاسيون، لاباج ديال لي زانفورماسيون، يعني حتى نكون انا عفوا درنا سوبريسيون بلا ما نحسو، دونك حتى ندخلو لاباج ديال لانفورماسيون اكسيتيرا. يعني دابا شنو هو لوبجيكتيف؟ هو انني ما عنديش الحق ندخل لشي باج الا الا كنت كونيكتي، ما عنديش الحق ندخل لشي باج الا الا كنت انا كونيكتي. دونك شنو غادي نديرو؟ دونك دابا غادي نجي نكريي لا باج ديال لوثنتيفيكاسيون هي هادي. دونك هاد لاباج هادي شنو غادي يكون فيها؟ غادي تكون فيها طبعا واحد السيسيون، يعني غادي نكومونسي واحد لا سيسيون. دونك دابا انا فهاد لاباج هادي راني كنكومونسي واحد لا سيسيون. غادي تقول لي وانت ديجا كومونسيتيها هنايا؟ لا، دابا انا لوبجيكتيف ديالي راه في المرحله الاوليه. فين غادي نكون في لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون، في لاباج ديال لوغين. يعني من خلال داك لاباج كنكون درت الكومونسمون او بيان ديبار ديال واحد لا سيسيون، باش الا بغيت ننتقل لوتر باج خاصني حتى نكون محترم هادوك لي كونديسيون اللي انا كنكون بريزونتي. الوغ درنا الكومونسمون ديالاش ديال واحد لا سيسيون. من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نقولوا له مثلا دولار ديال الميل ايكوال
مع دولار ديال باسورد مثلا ايكوال شنو غادي يكون كيساوي؟ يكون كيساوي دولار ديال لا ميثود دو بوست. دونك نعاودو هادي مرة أخرى. هنا غادي يكون عندي ميل، أما هنا غادي تكون عندي الباسورد. دونك دابا شنو تندير؟ جيت درت الديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل سميتو ميل وواحد الفاريابل سميتو باس. درت دولار ديال بوست ديال ميل ودولار بوست ديال باسورد. راه الا رجعنا لهاد لاباج هادي غادي نلقى عندي جوج ديال لي زون دو تكست. لو زون دو تكست الاول عطيناه واحد لو نون ديال الميل، اما لو زون دو تكست الثاني اللي هو سو فورم ديال واحد الباسورد طبعا عطيناه واحد لو نون ديال باسورد. يعني راه لوبجيكتيف ديالي شنو هو؟ هو انني هذيك القيمه اللي غندخلها انا هنا والقيمه اللي غندخلها هنايا راه الا كانت ماشي منطابقه مع القيم اللي كاينين في لا باز دو دوني راه ما خاصوش دو مانيير اوتوماتيك يديني لاباج ديال لا ليست. امتى غيديني لاباج ديال ليست؟ في حاله ما الا كانت هذيك القيمه ديال لادريس ميل والقيمه ديالاش ديال لو مو دو باس كوريكت. راه انت فاش كتكون باغي تاكسيدي لو كونت فيسبوك ديالك راه الا مشيتي تا خطاتي في لادريس ميل ولا في لو مو دو باس راه اوتوماتيكمون تيخليك في نفس لاباج وتيطلب منك انك تعاود تدخل لينا لي زانفورماسيون يكونوا كوم الفو. دونك شنو غادي نديرو؟ نرجعو لاباج ديالنا غادي نقولو له دونك نديرو ليتابليسيون ديال لا كونيكسيون كوم دابيتود. نشوفو هادشي واش غنحتاجو. نحتاجو هادشي. دونك هادي جوستومون درنا بها ليتابليسيون ديال لا كونيكسيون مع نوترو باز دوني. اما هنايا شنو خاصني ندير؟ خاصني في المرحله الاولى ندير واحد الريكوبيراسيون ديال داك المعلومات اللي كاينين في داك الطابل ديال لوثنتيفيكاسيون. علاش؟ لانني انا هنا غادي نكون كندير كومباريزون، يعني كنكومباري هادوك لي فالور اللي دخلتهم انا في هاد لي زون دو تكست مع هادوك لي فالور اللي ديجا عندي فين في لا باز دو دوني، باش الا كانت هادي كومباتيبل مع هادي ولو مو دو باس كومباتيبل مع المو دو باس راه اوتوماتيكمون فاش غنكليك على البوطون دو فاليدي شنو خاصو يدير؟ خاصو دو مانيير اوتوماتيك يديني لاباج ديالاش ديال لا ليست ديال لي برودوي بلاس هولدر ايكوال هنايا مثلا ميل اما الثانيه مو دو باس باسورد. دونك رجعوا لنوتر باج. دونك دولار ديال rs ايكوال دولار ديال دي بي فونكسيون بوانتي مع لا فونكسيون كويري سيليكت اول فروم برودكتس. هاد المره ما غاديش نسيليكسيوني من برودكتس، هادي ماشي هذا هو الكونديسيون اللي غيكون حد هنا. غادي نسيليكسيونيو هاد المره من لا طابل اللي سميتها اوثنتيفيكاسيون هي هادي وير شنو عندي ميل وير ميل وعندي باسورد صامت. دونك وير ميل كتساوي شي حاجه and لو مو دو باس كيساوي شي حاجه. دونك هنا غيكون عندي دولار ديال الميل، اما هنايا غادي يكون عندي دولار ديال الباسورد. ديجا راني حطيتهم في دي فاريابل. دونك ها نتوما راه تو سامبلومون درت ليكزيكسيون ديالاش ديال واحد لا ميثود كويري. قلت له select all from authentication where يعني دابا راني كنسيليكسيوني سو كونديسيون. يعني دابا انا قبل ما غادي نمشي لهاديك لاباج اللي سميتها ليست ديال لي برودوي خاصني حتى ندير لوثنتيفيكاسيون. وفي لوثنتيفيكاسيون ما كنلقاوش باغ اكزومبل عندنا جوستومون واحد ما عندنا جوستومون جوج ولا ثلاثه ديال لي زادمين او بيان
لي مومبر، يعني ما كنلقاو جوستومون جوج ولا ثلاثه ديال لي مومبر. بحال دابا فاش كندويو على فيسبوك، واش كتلقى غير واحد اللي عنده فيسبوك؟ تبارك الله كاينين دي مومبر، كاين واحد 2 المليون او ما يزيد ديال الناس اللي عندهم لو كونت فيسبوك. يعني ملي كنكون انا باغي ندخل، الا حطيت هادوك لي زانفورماسيون كومباتيبل مع لي زانفورماسيون ديالي راني تندخل. اما الا جيت ودخلت بشي انفورماسيون انكوريكت، راه اوتوماتيكمون تيقول لي هاد لي زانفورماسيون هادو راه هما انكوريكت. دونك ليسونسييل هو انني خاصني سيليكسيوني من لا باز دو دوني هادوك لي زادريس ميل ولي مو دو باس اللي عندي كاملين، وندير لهم واحد لا كومباريزون معاياش مع داك القيم اللي انا كندخلهم هنايا. دونك فاش غادي نجي ندخل له انا هنايا واحد لادريس ميل، وغندخل له هنايا واحد لو مو دو باس، راه الوقيته اللي غنكليك على فاليدي شنو خاصني الا كانوا هاد المعلومات هادو اللي هنايا هما اللي كاينين هنا يديني لهاد لاباج هادي. اما الا كانوا هاد المعلومات اللي هنا ماشي كومباتيبل مع هاد لي زانفورماسيون هادو، خاصو يخليني في نفس لاباج. يعني في المرحله الاولى يخلينا غير في نفس لاباج، مي باغ لا سويت حتى حنا نديرو لافيشاج ديال الميساج ديال ليغور، ونقولو فيه بان اسيدي هاد لي زانفورماسيون اللي دخلتي راه باغ اكزومبل لادريس ميل او بيان لو مو دو باس انكوريكت. الوغ دونك سا مارش. دونك هنايا شنو درنا؟ قلنا له سيليكت اول فروم اوثنتيفيكاسيون وير ميل اند باسورد. دونك دابا شنو خاصنا نعتمدو على ياش؟ على لا فونكسيون او بيان لا ميثود فيتش اللي كتمكننا باش نديرو الريكوبيراسيون ديال لين من كل من لا طابل زعما. دونك من بعد دولار ديال رو باغ اكزومبل ايكوال دولار ديال ار اس بوان دي avec la méthode fetch. مي قبل خاصنا نديرو الكونديسيون اف ديالنا، علاش بالضبط اف و ايلز؟ دابا الا كان هاد الكونديسيون هذا اللي عندي انا هنا، يعني الا كانت هاد لا ريكيت ماي اس كيو ال كوم الفو يعني تحققات، يعني داك القيمه اللي كاينه في لاباز دوني ديال لادريس ميل كتساوي القيمه اللي انا دخلتها في لو زون دو تكست، اند يعني حتى لو مود دو باس كيساوي داك المود دو باس اللي انا دخلته، شنو خاصني واحد الهيدر لوكيشن فين لا ليست ديال لي برودوي. يعني الا دخلنا داكشي كوم الفو خاصو يدينا لا ليست ديال لي برودوي. دونك ليست برودكت كيف بحال هكا بوان بي اش. اما الا ما دخلناش داك المعلومات صحاحين شنو خاصو يدينا لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون، خاصو يدينا لاباج، يعني خاصو يدينا لهاد لاباج هادي سميتها فورم اوثنتيفي اكtualiser. دونك انا نكليك على فاليدي محدو فيد، اوتوماتيكمون كما كتلاحظوا راه تيخليني في نفس لاباج. دونك انا كنكليكي راه تيخليني في نفس لاباج. ممكن نجي ناخذ هاد لادريس ميل مثلا، نحطها من المود باس نكتبو مخربق فاليدي كيخليني في نفس لاباج. هاد المره نحط لادريس ميل صحيحه ونحط المود باس هو صحيح. دونك 1 2 3 4 فاليدي اوتوماتيكمون بحكم ان لي زانفورماسيون اللي حنا دخلناهم كومباتيبل مع داكشي اللي كاين في لاباز دوني، راه دو مانيير اوتوماتيك شنو دار؟ راه هو داني لهاديك لاباج اللي انا كنت باغي نمشي ليها. دونك اجي نشوفو الكود سورس ديالنا شنو درنا. في لو ديبي درنا الكومونسمون ديال واحد سيسيون ستارت لاننا قلنا غادي نحتاجوها، اي باغ لا سويت درنا الديكلاراسيون ديال واحد لي فاريابل ديال الميل و فاريابل ديال الباس، تو سامبلومون غير باش نحطو فيهم هادوك القيم اللي حنا غادي نكونو كندخلوهم في هادوك لي زون دو تكست. اي باغ لا سويت درنا دي او بيان يعني l'établissement de la connexion مع notre base de données عن طريق l'object PDO. et par la suite درنا l'exécution ديال واحد la méthode ou bien la fonction query اللي قلنا هي اللي مسؤولة على التفتاش، هي اللي مسؤولة على ايش؟ على la recherche.
دونك دو مانيير اوتوماتيك غادي تيكزيكوتي لنا لا ريكيت ماي اس كيو ال سيليكسيون سيلكت اول فروم اوثنتيفيكاسيون واعر، يعني بحال اللي كتقول له سيدي سيليكسيوني كلش من لا طابل اللي سميتها اوثنتيفيكاسيون، فاش يكون لادريس ميل اللي انا دخلته في داك الزون دو تكست كيساوي ادريس ميل من لي زادريس ميل اللي كاينين في لا طابل اند باسورد لو مو دو باس اللي انا دخلته في داك الزون دو تكست اللي كونساكري لو مو دو باس يكون كيساوي شي مو دو باس من هادوك لي مو دو باس اللي كاينين فين، اللي كاينين في لا طابل اللي كاينه في اون باز دو دوني. غير خاصكم تنتبهوا هنايا، هادي راها كتعني اند، يعني راه ممكن تقول لي يكون عندي با اكزومبل، يكون عندي با اكزومبل شي دونك هذا طويل recommended مود باس ديالو غادي يكون مثلا 5 6 7 8 اكزيكوتي. ممكن مثلا تقول لي نجي ندخل هادي كيف حال هكا، دونك خاصني بعدا نرجع لهنا، هو مكيديني حتى شي بلاصه الا كانوا داك لي زانفورماسيون صحاح. ونجي وندخل المود باس اللي هو 5 6 7 8. دابا انا دخلت هاد لي زانفورماسيون هادو صحاح، يعني هاد المعلومات اللي دخلت انا صحاح، يعني الا كليكيت هكا غيديني لهاد لاباج، ولكن راه ممكن ندخل انا هادي صحيحه ولكن المود باس نكتبو مخربق فاليدي، راه ما غاديش يديني لهاديك لاباج، غيخليني في نفس لاباج حيتاش اوتوماتيكمون شنو كان خاصني، كان خاصني هنايا نبدل اند باور، يعني سوا هادي سوا هادي اللي صحيحه، يعني الا كانت غير وحده فيهم صحيحه ديني لاباج ديال لا ليست. واش نتا ملي كتكون باغي تدخل لو كونت فيسبوك ديالك الا كانت غير لادريس ميل ولا غير داك المود باس اللي كتبتي صحيح كيديك لاباج؟ لا، راه باش اكسيدي خاص تكون لادريس ميل او بيان نيميرو ديال التليفون و لو مو دو باس مكتوبين كوم الفو كيما النهار الاول كتبتيهم فاش درتي لانسكريبسيون او بيان لا كرياسيون ديال داك لو كونت فيسبوك. دونك هادشي علاش قلنا له اند، يعني اسيدي انا بغيت نمشي لواحد لاباج وانما هذيك لاباج اللي انا باغي نمشي ليها الا كنت محترم داك الشرط ديالك، يعني طلبتي مني ندخل واحد لادريس ميل، طلبتي مني ندخل واحد لو مو دو باس، الا كان داكشي اللي انا غادي ندخلو صحيح وديني الله يجازيك بخير داك لاباج، وانما الا كان داكشي ما صحيحش خليني في داك لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون. دونك دابا قدينا نصوبو لوثنتيفيكاسيون، مي اجي نقول لكم لانكونفينيون ديال هاد لوثنتيفيكاسيون. حنا شنو هو نوترو اوبجيكتيف؟ هو اننا فاش نكليكيو على لاباج ديال لا ليست ديال لي برودوي راه الا ما كناش كونيكتي، الا ما كناش كونيكتي راه ما خاصوش يجيبنا لهاد لاباج هادي، ما خاصوش يجيبنا لهاد لاباج هادي لحد الساعه حنايا ماشي كونيكتي، يعني ملي كترجع الفورمولير ديالك كتلقاها ماشي كونيكتي. اون بليس حنايا اصلا يعني ما كتبناش ديسكريبش بي اش بي او بيان ما كتبناش دي انستركسيون اللي غيمكنونا اللي بحال دابا انا نقول لكم شنو كاين. خاصني فاش نجي نكليكي على لاباج اللي سميتها ليست برودكت، يعني شنو خاصو يوقع؟ خاصو يقول لك اسيدي الا كنتي نتايا كونيكتي، الا كنتي نتا كونيكتي راك غادي تمشي لا ليست ديال لي برودوي. اما الا مشيتي وبغيتي تدخل عندي انا كليست ديال لي برودوي وكنتي نتايا ماشي كونيكتي، راه شنو غادي ندير؟ غنردك لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون، يعني تكونيكتا مع راسك عاد ديك الساعه اجي عندي. هذا هو ليسونسيال، يعني ما نقدروا ندخلوا لا ليست ديال لي برودوي الا كنا كونيكتي. باش تاكسيدي لو كونت فيسبوك ديالك خاصك تكون كونيكتي. الوغ غادي نديكلاري فاريابل سيسيون. دونك هانتوما هنايا فين كيدينا لاباج ديال لا ليست ديال لي برودوي، دونك هنا فين غادي نديكلاري فاريابل سيسيون. شوفوا لافونتاج الكبير ديال لي سيسيون قلنا بلوز امبورطون بزاف، حيتاش هاد الفاريابل هذا اللي انا غادي نديكلاريه راه عندي لا مان باش نقد باغ اكزومبل نعيطلو من نامبورط كيل باج، ندير له الريكوبيراسيون طبعا من نامبورط كيل باج. دونك شنو درنا؟ جينا حطينا حطيت جوستومون واحد الفاريابل دو سيسيون سميتو كونيكسيون، عطيتو في لا فالور ديالو نعطيه سيدي كونيكت في لا فالور ديالو كونيكت. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لا ليست ديال لي برودوي، ياك هي لاباج اللي حنايا ما بغيناش ندخلو لها الا كنا كونيكتي. في المرحله الاولى ما خاصناش نساو سيسيون ستارت، ها هي حطيناها. دونك هنايا كنكونو كنانديكيو اننا كنكملو على لا سيسيون اللي ديجا كنا بديناها هنايا. دونك هنا بدينا لا سيسيون ديالنا، اما هنايا غادي نكملو على لا سيسيون ديالنا. هانتوما دابا لاباج ديالي شنو فيها؟
اللي ملاحظ هو ان هاد البوكل هي اللي كتمكنني باش نقد نشوف الريزولطا اللي انا كنقلب عليها. يعني هي اللي كتعطيني، هي اللي كتباركوري ليا هادوك لي برودوي كاملين اللي كاينين في لاباز دوني وكيتافيشاو سو فورم ديال ليست. دابا انا هنا غادي نجي قبل ما غادي نافيشي، قبل ما غادي نافيشي هادوك لي برودوي اللي كاينين في لاباز دوني، غادي نقول له اف، نعطيه كونديسيون يعني ها امتى اف différent ديال is7. is7 ça veut dire existe، يعني غادي تقول له إلا كان هاد الفاريابل de session connexion existe، و حنا قلنا له différent يعني إلا ما كانش هاد الفاريابل de session existe وما تعطينيش ما تسيليكسيونيش ليا هادشي من لاباز دوني، ديني لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون، ديني لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون. اجي نشرحوها. دونك شنو قلنا له سيدي if ديفيرون ديال is7. قلنا is7 كتعني exist، كيف بحال اللي كتقول له اسيدي الا كان هاد الفاريابل دو سيسيون exist، الا كان هاد الفاريابل دو سيسيون exist شنو غادي دير؟ غادي تديني لاباج ديال لا ليست ديال لي برودوي اللي هي هادي، يعني غادي يجيب لنا لهاد لاباج هادي. اما ديفيرون ديال is7 يعني اسيدي الا كان هاد الفاريابل دو سيسيون نيكزيست با ما كاينش، ها شنو غادي دير؟ هيدر لوكيشن فورمز اوثنتيفيكيشن، يعني الا ما كنتش انا كونيكتي راه اوتوماتيكمون غيديني لهاد لاباج هادي. غادي تقولوا لي وهو باش غادي يعرف بان هاد الفاريابل دو سيسيون اكزيست ولا ماشي اكزيست؟ راه لقيتها فاش كتكون نتايا خدام بدي فاريابل دو سيسيون، يعني انت راك فواحد ليطا اللي اكتيف، راه لي فاريابل دو سيسيون تيكونوا اكتيف يعني راه هما اكزيست. اما الا كنتي اناكتيف راه لي فاريابل دو سيسيون مالهم حتى هما inactif. Ça veut dire supprimer, ça veut dire détruisez, ça veut dire n'existe pas. يعني دابا دولار ديال سيسيون ديال لا كونيكسيون غادي يكون اكزيست لو طون فاش انا غادي نكون اكتيف. يعني لقيتها فاش غنجيو ندخل داك لي زانفورماسيون فين غادي نجي وغادي ندخلهم في داك الفورمولار، في داك لوثنتيفيكاسيون، الفورم ديال لوثنتيفيكاسيون. في هاد الحاله هادي غادي نكون انا اكتيف يعني راه هو اكزيست. ولكن انا الا كنت مثلا فيرميت النافيغاتور ولا درت ديكونيكتي راه غادي يكون كاع ما كاين. دونك بعدا اجي نديرو ليكزيكسيون نعاودو نشرحوها. اكتواليزي دونك لا ليست ديال لي برودوي. هانتوما لاحظوا معايا، ها انا يعني هانتوما نزوميو انا لاباج اللي كنبغي نخليها سميتها فين هي، سميتها ليست برودكت. يعني هاد لاباج هادي هي اللي كنبغي نخليها لان هاد لاباج هادي راه هي اللي فيها داك لي برودوي. راني فاش كنكليكي عليها راه اوتوماتيكمون تيجيبني لاباج ديال الفورمولير ديال لوثنتيفيكاسيون. يعني تيقول لي في المرحله الاولى وتكونيكتا عادي يمكننا نديوك لاباج اللي نتا باغي تمشي ليها. دونك دابا الا جيت هنا وخديت هاد لي زانفورماسيون هادو مثلا يعني 5 6 7 8 جيت حطيت داك لادريس ميل اللي كاينه في الباز دونك هاد recommended@gmail.com هي هادي، مود باس هو 5 6 7 8 دونك هما اللي كتبت انا هنا. دونك اجي مثلا نكتبو هادشي خطا فاليدي هو تيخليني في نفس لاباج. الا كتبت داكشي صحيح هاد المره هادي شنو غادي يدير؟ غادي يديني لاباج اللي سميتها لا ليست ديال لي برودوي. دونك هانتوما كما كتلاحظوا راني لو طون فاش بغيت ندخل لا ليست ديال لي برودوي راه في المرحله الاولى قال لي تكونيكتا عادي يمكن لك تجي تدخل لهاد لاباج هادي. اجي اسيدي نعاودو حنايا ندخلو لها بنفس الطريقه اللي دخلنا قبيله. دونك هكا نهبطو لتحت هادي هي لا ليست ديال لي برودوي ياك. لاحظ معايا فاش غادي نكليكي عليها راه فاش غادي نكليكي عليها هاد المره غادي اكسيدي دو مانيير اوتوماتيك يعني ما عندوش هو المشكل. علاش؟ لان الكونديسيون ديالو ما غاديش يتحقق. انا قلت له اف ديفيرون ديال اس7 ديال دولار سيسيون سا فو دير كنقول له اسيدي الا كان هاد الفاريابل دو سيسيون نيكزيست با في هاد المرحله هادي عاد ديني لهاد لاباج هادي اللي هي فورم ديال لوثنتيفيكاسيون. اما الا كان اكزيست شنو غادي يدير؟ غيجي ويافيشي لك لا ليست ديال لي برودوي عادي جدا. دونك دابا واش اكزيست ولا ماشي اكزيست؟ اكزيست لاننا ديجا درنا لاكسي، ديجا دخلنا لوثنتيفيكاسيون ديالنا. بحال دابا كتكون اسيدي
نتايا كونيكتي في لاباج فيسبوك ديالك. انت سيدي فاتح لاباج فيسبوك ديالك هنا في هاد لاباج هادي، راك فاتح لاباج فيسبوك ديالك. راه الا بغيتي تمشي من باج وحده اخرى، ها انا جيت لاباج وحده اخرى وبغيت نفتح لو كونت فيسبوك ديالي، راه اوتوماتيكمون هاد لو كونت هذا كيتفتح دو مانيير اوتوماتيك بدون مشاكل. ها هو تفتح، انا فتحته هنايا، انا فتحته هنا، وانما هانتوما هو مفتوح هنا ومفتوح هنا. انا نجي نديكونيكتيه من الباج،